لا تستمع حكي العواذل فديتك، انت غناة القلب وانت غرامة. أرخصت عدوانك وبعت وشريتك، يا أغلى بشر يا عشق قلبي وحمامة. والله ورب البيت إني عطيتك عمري وروحي والفرح والندامة. حتى القصايد تنكتب لا من طريتك، لا يزعجك من قال شوفي كلامه. أغليك وأحب الدلع وتكيتك، وأحب شخصيتك وذيك الزعامة، وأحب جيرانك وسكان بيتك، وأحب من حبك وجاك احترامه. أيوه